هذا اللي انا فيه، هذه الشجر. ما بان له وجهه بس. شوف مجمعين الثلج كله. والله نظارت في السيارة كنا نمشي من فوق في محلات فوق. هذا الظاهر نستأجرها. Yeah. What size do you wear? أنت كم؟ 11. Alright, let me know if you want to. Okay. It's small.
وين؟ لا انت عدوة كبيرة هذه ها. شوف ها؟ يلا وجه السيارة. One second, I'm sorry. I'm sorry. يلا عبد الرحمن خلاص تكفينا. وش ذا؟ لا تعال خلنا لو تحط هذه